مدينة الحاجب وحدة من المدن الهادئة في وسط المغرب، تابعة لجهة فاس مكناس، ومعروفة بالطبيعة ديالها والمساحات الخضراء اللي كتعطيك إحساس بالراحة من أول زيارة. اليوم خديتكم معايا في واحد الجولة لاكتشاف هذه المدينة الجميلة. ديت التصوير من بلايص اللي كلها خضورية ومساحات واسعة، الربيع باين في كل زاوية، والما فين ما مشيتي كيدوز من حداك، إحساس بالهدوء والسلام. من بعد وصلنا لعين هادم، عين طبيعية زوينة بزاف، فيها شلال صغير والناس كيشربوا منها مباشرة، ما بارد ونقي كيخليك تحس بقيمة الطبيعة الحقيقية. مورا هادشي دزت لواحد المنتزه عائلي كله ربيع وخضوريه، العائلات جالسين والاطفال كيلعبوا والجو كيعمر القلب بالطمأنينة، وخديت واحد كاس د اتاي وسط الطبيعة، لحظة بسيطة ولكن عامرة بالمعنى. ومن بعد طلعت لواحد البلاصة كتشوف منها مدينة الحاجب من الفوق، منظر بانورامي زوين كيبين لك شحال هاد المدينة هادئة ومنظمة، وفعلا فيها ما يتشاف. الجلوس والتامل في ملك الله عز وجل علاج للروح والنفس ديالك. الحمد لله على النعمة التي لا تعد ولا تحصى. وختمت الجولة بشربه اخرى من عين خادم باش تبقى هاد التجربة محفورة في الذاكرة. مدينة الحاجب ماشي غير مدينة، راه احساس وهدوء وطبيعه كترد الروح. وإلا كنتو اول مرة تفرجوا فيا متنساوش تابوناو وتبارطاجيو باش يوصلكم ديما الجديد.